واحد المعوق. احنا بدينا. هو انا كذب عليك، انا اللي مشيت شفتو، انا اللي مشيت شفتو اختي. هذا ما كيسبش، ماشي بحال هذا واحد الانسان، هذا واحد الانسان اللي طلب مني تسجيلات، والله ما نكذب عليكم والنعمة قدامي نحلف عليها. طلب مني تسجيلات ومني قلت له غنصيفطهم لك في الكار، قال لي لا راه ما نقدش نوصل وهذا، وهزيت الطوموبيل ومشينا وعطيناه التسجيلات والمسائل، مشى بعد داك ال clé USB، واش فهمتي؟ الحمد لله انا مني شفتو كيدير وفين عايش وبركة، واش فهمتي؟ بركة باش ناكد داكشي اللي تيقولوا عليه الناس. وداك السيدة اللي جات عندو من فرنسا وما تعاملش معاها ومشات عند العدو ديالو المرة الثانية وبقى حاقد على العدو ديالو. بركة الحمد لله السيدة عندي التواصل معها في ال réseau، وكل مرة كيدير اخويا احمد لاباس عليك اخويا احمد. وشوف دابا الفرق ما بيني وما بينه، هي هربت عليه وجات عند ناضي حاضر، وتبارك الله ان شاء الله غتجي عندي للدار البيضاء وغنرحب فيها وندير معاها شي live، فهمتي؟ وهو غيموت بالسم. والله الا كنهضر معاكم ولا vrai. هاد السيدة والتواصل الحمد لله، واحد السيدة جزائرية بحال هذا دابا بحال كان هذا من دوك النوع اللي كيبقى، ولكن ملي مشات شافتو في الواقع ولا كيبتز، علاش ما تجيش غنصيفطك للحبس، انت قلتي فيا وانت فعلتي ليا وانت درتي ليا، وما بقاتش بغاتك. تماما. جات شافتك، ومني شافتك راكو كانت لقات فيك الخير، راه غتعاود عاوتاني تجي عندك، ما غتمشيش مع عند ال concurrent ديالك انت، راه لا يعقل، راه لا يعقل، راه بالعكس راه غترجع عندك لانك انت تعاملتي معاه مزيان. والانسانه راه كتبقى غير étranger، هذيك جاية غير la visite للمغرب، انت ما يمكنش لك تتحكم فيها. غنصيفطك للحبس، انت عندك صورة الحبس، انت اش عندك؟ انا متفق مع ناضي حاضي، ما عنده والو. انا مني شفتو من الدار للبحر، من البحر للدار، من الدار للبحر، البحر بعيد عليه تقريبا شي 200 متر، صافي انا مكيف، انا داير، انا مكيف. وسير قلنا لك داك النهار سير توب الله وصلي، وهادشي اللي باقي في عمرك ترجى الله يشوف من حالك وشوف صحتك كي دايرة. عرفتي فين كيسكن النيكيتا؟ كيسكن كيطلع على البحر في السلا. زعما راه كاين واحد الناس زعما راه شتي راه زعما هذا راه نخرج ليه غير شي لايفات ديالو. هذا اللي دابا كي commenter طالع عند واحد ديما كيعير في النساء، واحد النهار هو يطلع لي بنت خوه، هاد بنت خوه مسكينه ما عارفه والو، جاية من فرنسا، مريح قاتل داير live ويدخلوا عندها، دخلوا عند هاد السيد، ما كايناش سيمانه ويخرج داك السيد ولا تيقول لي انت جايب لي بنت خوك تقود عليا. تخيلي هو كاين live، الا بغيتي نخرجوا لك تسمعوا خرجوا لك، واش فهمتي؟ سير اصاحبي، سير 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 اصاحبي، تقسم بالله انت باقي.